بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب العالمين أف إسلام أيبو مفريكري البر مصلحة مايو والبر برجوانديا عائلة بشري همية، چونكي إسلام دينك عالمية وكيف فريكري رب العالمين فريكري فأف ديني هني أو بلسمو أو شفاء أو درمان في خلقي همية. إنسان أجر أفي ديني هني طبيعي ورقرد في هدي في خلاتش خد تعالى بوقت أو إنساني هادي بختور بيت ودي بيت إنسانك خدان قيمته خدان بها. أم دي بحثي مبدأ في إسلامي كاين كو إيكش روحا إسلامي مبدأ إسلامي بيجني التيسير، يعني بصانة هي إخستن، يعني ريك خوش كرن بو هر كارك وكو وان تشتنبت أبي وكو خد تعالى قلت تلك حدود الله فلا تعتدوها. طبيعي أو تشتي أمر بهاتي خد تعالى قلتي بينكن أمناكن خلاص، ووي قلتي بكن ديكين أو خلاص. بس قالك تشتي ديها نتشنكي الإسلامت يدا ما هي أمر يعني كرن نهي يعني نكرن السكوت أوجي أمرك الشرعية. وقت خد تعالى السكوت تشتكي بحثناك نابت ني حلالة وني حرامة أوجي أمرك الشرعية تويدمي إنسان تويري دا توي سكوت دا أو عرض إسلامتي سر روست يا بيدنگ بوي بوقت الويري أصل يعني حل وحلالية إباحية يعني درسته. چونكي أمر نهي أو أمر أو نهي والسكوت سكوت جي أمرك الشرعية. إذا سكت الشرع عن شيء فالإنسان بالخيار فيه. مبدأ تيسير حياة إنساني دا إسلامتية طبعا يبهاتي دا في حياة بطنبخي توف حياة هني دا إنسان طبيعي خير جيب بينيتو ودا طعمه جيب بجريتن ما قوجي تيسيرو وبصانه هي اخستنو وسنكربا ايكش روحة إسلامية وإسلامي بياتي. پیغمبر خودي صلى الله عليه وسلم بحثي تيدت كده بيجيد ما خير النبي بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما. هردمك پیغمبر خودي صلى الله عليه وسلم هاد با يعني البرسنجوي دو تشت دو صحبات دو أمر دبر خودها ديكا كش بصانا هيترا أو أمر طبعا ورد جرت وكار بيتكر أجر جنه نبا ليرة يعني نشامدت پیغمبر عليه الصلاة والسلام كإنسان حياة خودها إنسانة كي بصانهي بيت وتشتي السهل كد وتشتي ريكب بتي وجريكا بكد وحياتي أهو صبري ببت طبيعي ما قلت تجي نمعنى تسهيل ويسر دي إنسان الوان تشتادا كتاب خدي تعالى حرام كري عن ثوابت عن كذا أو تشنه أو صحبتك دي أو تشتوكو مجال يعني أويت ذهبت تسهيله. إنسان مؤمن لازم أبي كاري بيرابط برندجي يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام دما قاصدت خو هنارتين فريكرين مثلا بو هندك لايانا كوبشن أبي دينها بلاف كنا في قومي أوي پیغمبري أو تشك دار كرنس طبعا أو دوان أو زاد بيويست أو تشا قلت يسر ولا تعسر. هين دائما إنسان بنشوي نوعي يوكو صحبتي بصانه هيتكد يوكو جريكا بتكد يوكو ريكا بتتشتا هيش تشتكي هين آسنكن وهين زحمة نيخن وهين طبعا جريكا لندن دائما هين تشتي بصانه هيبكن. برندج حتى پیغمبر خودی صلی الله علیه وسلم وصفه تتكن بجید پیغمبری نگود که نه يعني أو تشتوكو بدستوي بهت بجيت نقول كنا إلا التشهد ده، يعني بجيت ما قال لا إلا في تشهده ولولا التشهد لكان لاؤه نعما. أبا كنايته أو بيجينما تصريحة
بأنه پیغمبر زور إنسانك بصانهي بو وزور تشت بصانهي تخست وزور ريك طبعا بوجارتن وقالك يعني جريك بدكرن وحياة بصانهي تخست هلك المتنطعون لا تغلوا في دينكم او انسان يبكو تشتي جريت تخيت وريكا نبت تشتي بصانهي نبت تويدا ميت بيشت او دي تيتشيت او انسان هدي بتيزعاج ودي او تمثيل اسلامي جناكد او اسلامتي فهم نكد او نظاني اسلامتي طبعا تشيا دي تماشا كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم حياة خدا هوسا مروفا كي بوي شكلي بي وهوسا حياة بصانهي تكر وريك برا تشتا وحياة طام تخست وإنسانك متشدد نبو وإنسانك معقد نبو وإنسانك بشكل نبو چنكي أوي هاتي دينك بما بينت أو بيهنتما يواقعي كو أف دينها نكو مثاليات بن نخي أفلاطون طبعا أفلاطون وكد بيجن شوان فلاسفة تانية بيت مهم يعني وقتي ده أو سي يعني أو بين فلسفة يعني محبة العلم أو حب الحكمة كلمة يونانية سقراط لتماشكل بيج أعقل أهل اليونان أفلاطون مثلا دي بريخود أوجي إيكشوان إنسان وأرسطو بيجنبان الفلاسفة الإلهيين چنكي لم يسمحوا لأنفسهم أن ينفوا يوم الحساب اوان هيج طبعا نقد يعني بخدرس نكر كواو ببيشن روجا حسابه نيا اوان دائما تقوتي روجا كي هي روجا حسابه بجلي بحياة الدنيا شريط الحياة طبعا في دنيا ده سينقطع بس معناه فقط الدنيا انتهت اما الحياة لا حياة دي ما يناهد مثلا كش بس قاتل بيجيت بجنبي اعقل اهل اليونان چونكو انسانك عقلي بيبتر بس هم بش يعني بجلي عقلي شي اوي انساني طبيعي ايمان تناجي بانه حسابك هي حسابك روجا دوائيه هي في عالم دي ليكون بيت ووقت عدالة خده دي يعني تطبيق بيت سقراط بيجيت بوش روجا حسابه هي بوش روجا كي لازم حسابات او بيجيت خده تعالى هيك نابت وي العدل عدل جي الدنيا تطبيق نابت ابي فصلي حياة الدنيا عدالة تطبيق نابت ديبيني افرو طبعا تفاوتك مظني هي تبي انسانيه مروفك ديبيت يولد مريضا وديمين مريض حتى تمريض ابي تمتع بحياة الدنيا نكر انسانك دي بيت يه خدان تندرستو خدان صحته حتى دي مايكي اف انساني ها طبيعي ابو او وكيك لنا هاتن عند بين انسانك مثلا دي جيت 20 ساله ام 15 ساله انسانك دي نوت ساله دي جيت اف عدالة فيرا تطبيق نبي عند بين انسانك مثلا زنجينه ابرو انسانك ابخو اخلاقي معدني وانسانك دنيه يعني معدني رديئة تشنية أبدا دبين إنسانك يعني قالك زنجينة وقالك بارو مالو تقريبا هاي فيه مليون بوتين 10 مليون بوتين 10 مليون بوتين دبيني في إنساني هاجي أكرتو بيني في طبعا السنغاوي يا معنى ويش السنغنينة إنسانك هروكي أوي شاعري قلت يا أوي وكو شو أسر كرسيكي قلت لقد أتاك الملك عفوا من غير عقل ولا رأي منير اف ملك او كرسيكاتو يهشتي هم اوصى صدفة تاني شيبوي اكا تنعقل هيا تنظلاميني هيا ونتو انسانك طبعا هجي ونيتو بكيرهاتي بس ابا من مصادفات الزمن ابا بيتن يعني ابا صعبته صايتش سبحان الذي اعطاك الملك وعلمك الجلوس على السرير طبعا ابخوتو نيهجي بس ابايا خدي تعالى طبعا هو صاي شيكري صعبت بجدبيني مثلا انسانك نيهجيا مروفن تشنين انسان تكسن انسان منخور انسان مسوسن انسان بضمير دهم بينا في انسانيه حالي يخش بي بارك مازن كيف طلبادا طبعا فرصك بهات الدنيا ابي انسانها استقلال كروليدا دبيني قالك انسان دي هي الشريف ويبقى عقل ويزانا ويميرين ويشجاع ويبضمير ويهمي انسانك طبعا يبرسيا هروك امام الشافعي قال لك جماعه صحابه كده بيجتن قد تموت الاسد في الغابات جوعا ولحم الضأن تاكله الكلاب
الكلاب وعبد قد ينام على حرير وذو نسب مفارشه التراب. إذن قسمة دفير الدنيا دا عدالة خديت تطبيق نبي بجاوز قرد بجيت الرجال لازم رجاك بيت تبع عدالة خديت تعالى تطبيق بيت. شو التطبيق؟ مثلا إنسان متكبر دنيا يقول لك خمازن كي رجع قيامة تشبه ذر اليد. إنسان يقول لك زنجين إن المكثرين هم المقلون يوم القيامة. ده قال لك إنسانها فقير دبي. قال لك في إنسان هذا يعني دستان دبي. هوسا موازين خديت تعالى ده هنا طبعا دانا رجع قيامته ونضع موازين القسط يوم القيامة عدالة ده تطبيق. إذا ليرة يعني أم بزان يعني كرجع كدي في مرة بجار فلاسفة بين الفلاسفة الإلهيين أوان رجع يعني آخرته طبعا الحساب أخو نرى كريا وبزان نجي حتى مثلا بحسبيه أخذ بيجتن لا تغالوا في كفني فإنني سأمكث تحت التراب قليلا ثم أبدأ رحلة أخرى في عالم آخر. قلت كيف نمن قال لك مصرفي لنا كان بن أخيانا من بيشك دي منهم أزيد أصبكم طبعا رحلة كادي كرحلة الآخرة بيجني والويردة. فالويردة أفا أساسي هاني مثلا ما سروينا كإنسان مثلا مروفة تاني بيشن مثلا إيكش أفلاطوني إيكش مؤلفاتي مثلا جمهورية الفاضلة. جمهورية الفاضلة يدرس في المخيل يعني في الخيال، أما أرض الواقع نشأ درست كت يعني جمهورية الفاضلة ومدينة الفاضلة. بس كنت بري خبدا إسلامي ديني طبعا أو خدي فريق ربوبي بشري أو أقام الجمهورية الفاضلة والمدينة الفاضلة على أرض الواقع يعني ولا كركي أب حياته هني وأب باجرة بتمدينة الفاضلة بو بفان مبادئ تنديت عظيم يعني إيش مثلا تيسيري وحتى دي ما يجي بجامد بري خدينا مثلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام كشوا اهتمام دايه بوش اف مقدمة جي موجود طبعا حديثة كوديجي هيد بيجيد رحم الله امرأ سهلا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. خدي تعالى رحم الله يعني أبا يعني جملة خبرية يقصد بها الإنشاء يعني فليرحم الله معناه الدعاء بوي إنساني تيتا كنا وإنساني بصانهي أو ريكاد بتا تشتا أو حياتي بصانهي تخيط أو يعني جريكا بتكت أو إنساني يعني سهل أو وكو ني معقد ني متشددنا بيش خدي تعالى الرحمة دي بيبتو ودي بيبتجي أو كيشكا أو إنسانة وقت كريت وقت فروشت وقت طلب كت. پیغمبر عليه الصلاة والسلام بحث كت بيجيد مروفك بريوة طبعا روحاوي خدي تعالى هل قلت بل وقت بري طبعا خدي تعالى زور قيمتك مظن ده برا بحشته ويري خدي تعالى كرنا بر جلكي بحشته او بجد سؤال يعطى كرن بو توجهشت به صحبته قلت والله از انسانك بصناهي بم شاب صناهي اسمروبك الزنجين بم من بارد انا خلقي دنج العالم كرن مثلا ده مدي بو تحديد كم الى اجل مسمى ده بيجمع غلام خو هر ده في مروفي بورمي دف موعد منويه هر اكهبن لورجرا اگر قلت من نيبكي تاي نيبكولي هالجرا يدي بيبلا اگر قلت متشنينه بيجتو عفو يعني انسانك يبصانه بي انسانك بي ابدا يعني نخوشي شينتك دائما ريك بلي تهيا دي بنا تانينا ولا مني بكي بنا تشنيا تو عفو بيج هو بتسامحه وبذي يعني آسان كريه يا رب العالمين اف انسانها طبعا اف رحمه طبعا بيبل اوصى رب العالمين طبعا بري خدا ما الفيلا مقصده ما بي ام موضوعك طبعا بحث كين ايك شلون كو انسان تسهيل بخيته ابرو زواج طبيعي زواج حسنك مظنه زواج طبعا زور يعني اكون بيجن تشتكي زور مهمه كبو صيانة مجتمعي قبل كم تماشى بكينة غربي دي تماشى كينة باعترافه طبعا خبراء اتوان بحثي غربي كان مثل ايكش الدكتور هوفمان سكرتير حلفي اطلسي بصرمان بيت وقت بصرمان جيت بالسؤال اللي تتكلم بيشتي تبوشي بصرمان بي قلت تشتكي از كيشن بو اسلامتي چيكي اسلامتي طبعا عالم كيشي جاذبية اسلامي وتأثير اسلامي نب قوته ويا مادي رايا نخي قوته اسلامي جاذبيه واسلامي عالم دي خدت كشد شوي منظومه اخلاقيه او وكو بسلمان السرخو تطبيق كان
او رأسا سرد كيشت كو عالم بهت شاف ليكت عالم وكيوان لي بهتن برنده جاكتو بري خب دا يا اسلامت كي او دجمنت رخودورت بسرمانا دائما سلاح وان ومال وان وعسكر وان زور اسلامت كي بقوة تربي بيس تربي بحسابات مادي بس جانب روحي وقيمي واخلاقي نخي أبا وام قوة تربو فدبيني مثلا خلال 25 صالة هاتنا إسلامتية طبعا دو ثلثة أرضي رأسا رومكر وهداية خدي تعالى جهشتي أبا أنت بسيلح نبي مجرد أخلاق بي بجاف مروفي هي غربي دكتور هوفمان أبي واكو كتابك شاكي الإسلام قوة الغد أو ود بيجيد او تشتي از كشم بو اسلامتيم بري خودا ثوار الجزائر او ثوار وكو وصا مقارعة يعني فرنسا كل قد من بري خودا قلت يا ربي ابان مروفتاني اف بسالتا اف شجاعتا اف خوبيك بقرتنا اف اخلاصهني ابان ابال كيري ورقرتك ابان اف وقوده يعني هندا بقوات اف ديناموية هندا يعني بس ابان كيري ورقرتيا قلت ازدفت من بري خوده ات اسلامت كده يورقرتي ابا اسلام خصا انساني بقوات تخيد ووسط كتا انساني كشجاع وانساني كميريون وانساني ك يعني او بيشتر اصلا از بصرمان بي بجاو تشد بيجد حياتها غربي حياتك فاشلة حياتها غربي او بيجد مبنية سر اباحية مبنية زواج نية همو متخذي أخدان همي طبعا ريكت حرام ريكت سفاحنا طبعا حياتك حدود نماينا بيجيت حياتها غربي يا أباكر يا السرشة سر زين المحارم سر زواجة مثلي سر لحم الخنزير سر طبعا اللواطي سر شذوذة بيجيت أم مجتمعات أو بخو يزحف نحو نهايته حتى كقوتك خارجي نهد لدد طبعا تبريخو ندى الجانب مادي التقنية علمي نعم مكتسبات مادي لازم هندك مثلة روحي باريزيد اگر نه باريزيد ما دليل تاريخ ده دولت قلقت قوات شبت اغريقة وشبت رومانيا وشبت رومي وشبتي حتى روم هندها بقوات بتقودني ارض الروم بحر الروم هميتش ينسب اليها يعني همان بنزيك بيجن السماء والروم هند قوات بي بس شمكي تحللوا إباحيات كتب بكتاي بينا دائما أبدا بيجي أو بيجيد أفغر با حياة وان مبنية سر إباحية أفمروفة تاني دي بيجبن دليل جي سر چه أجاتوني كبري خوب دايه طبعا أو أمراض نكا سلوان دا تين أخر أو ضحاية ناف وان كبن تقريبا دي تماشاكيه حروبة هندنايا خستينا حرب أمريكا قال فيتنام وكوريا هندنايا خستن خلال فترة هنجي إباحية الشعبية خست يعني زناية دي برخود غربي أبرو تقريبا 650 مليون إنسان سنويا كفن بأمراض الجنسية بو چونكي الزواج نمايا چونكي حدود خده نمايا چونكي بيه إباحيات فهف إنسان تدي منتهيبا حتى خبرايتان نكاد بيجن 25 التهاب فيروسي نكا إكار خود كان حرب عالمية سياسة الغربي برخب ده في غربي عنده بيشكفتي متقدم طبيا وكذا نشد برجريه لبجريد خبرات بيجن متوقعة يازده فيروس الدين وهو سريخو هلدن الغربي هر اكسي مليون دي كجيت يعني ابا وصد متوقع بو تشكي بنتيجة انحلالها اذا زواجة اسلامت كده رجل ابو بإباحيته البربي شانديجي اسلامت حستكت او ذات اف انساني وكو يعني خداني كنت بيجن بريالي ابي تشتي بصوني بيخد مهري ونفقات زواجه انسان جران نكد انسان طبعا باري انساني جران نكد اكده بيتا ريجر حياته باقجي وبجينيه وده بيتا عامل وده بيتا يعني سببه اجري حياته اباحيه اسلامت كده زور آسانكاري وزور تسهيلات الدين طبعا بو زواجه ابتشتك زورة مهمة دا اف مجتمع بهتا ستارة كرن بهتا يعني حفظ كرن دا متصدع نبي دا بسلك دا نهتا خار ما هين بترزان عن خده تعالى
اگر تو برای خب ده او جنك ابرو طبعا انسان طبعا خازت او اقدتشي بيجيت كي جنك نفقات وتكاليفته هميا كمترن يمنو بركته خير وتشت اتوي زواجه ده هي وإنسان بري خونته مظاهرة فارغ. أم دير كاينة مثال مثلا سر به كاتو بري خب دي سعيد بن المسيب هذا تطبيق إسلامي بوشي ما مثالنا كهذا تطبيق إسلامي أو إنسان وكو كشك هي خشك هي ادفيت مبدأ شيء لازم أو وصا بريبا بتشيد أو وصا تشتي بصناعي بخيد أو وصا طبعا تكاليفه جران نكد أكاديبيتا إنسانك دي درجه إباحية وفساد بمجتمع خوبك وخده دي لعنة في إنساني كد. سعيد ابن المسيب ايكش فقهاء إسلامي بي إنسانك عظيم بو طبيعي كشك هبي يبنابو دنك بو رباب قوتي طبعا عبد الملك بن مروان حاكم الدنيا الزاني أبي فقيه كشك هاي في شكري في مستوى كوريويجي هبي تقودني وليد طبعا ولي العهد بي قلت أزدي چنبو كوريخو خازم چنكي فقيه عالمة بيش وقت فريك اليدف مدير تشريفات تخو فريك اليدف سعيد ابن المسيب قلت أزيهاتم از كشاتات خازم بو وليدي كوري عبد الملكي إنا قلت والله يسوي زواجي رفضت كم واسناد ميم إنا قلت شواتنا دوي أبا ملكة وأبا الرئيسة وأبا كذا هات إسلامت كده أبان مظاهرة تاني لازم إنسان دا انتبن بخو لازم إنسان وان تشتانه جريد أو إنسان جنكي مارد كد بر يعني مثلا شيب ايكيد كد بر منصبي بر موقعي بر بلندياوي او دي بيج بي طبعا هل بعكس ويجي انسان وقت جنكتيني تشنكي كشا ملكيه كشا مسؤوليه كشا رئيسيه كشا زنجينيه كشا اتوي وقتي خدي تعالى دي اني تركاي بعكسه تماما بعكسه كشا زنجينيه دي فقير كد كشا إنسانك عزة دي ذليل كد حتى دي مايكي المهم أبي إنساني إسلامتي تطبيق كر قلت أسكت شاخونا دا موليدي كوري عبد الملكي إنا قلت يعني أبا خطرة أو ملكة طبعا دي تأيش ينيد قلت هل مشكلة نيا مهم نداي بري خب دي داكي إيكد بني عبد الله أبو وداعة إيكش تلاميذتوي بجنكاوي مربو إناوي للطلب كتبوشي بخو جنكي نايني قد ما دي كي جنكي داتا من دو درهم زيادتين نسر حياة الدنيا إناوي رأسا بريار دا كشاخوب داتي طبعا وي فقيه هندي عظيم كشاخو دا بشتينجي وقت كشاخو داي بشتينجي بفري كرنجي 20,000 درهم جي طبعا بفري كرن أبا تيتا الظاني ليرا كإسلامتي حتى خداني كشي أكي زنجين بيت يهي بيت بلا أو مصرفي جلب كد حتى هبي ابن بطوطة بيش دور حالة يعني إسلامي بيش وقتي دا ميزانيات إسلامي دا بهبو بيش وقتي ايكي كشا خداشي رأسا اوي تجهيزا كشيت كر وجاء كي فقير با هبي اوقاف يعني بلوي شنده او درا بالدولة دا پارادتا بابي كشي حتى مالاوي بي تجهيز كر با افا مطلوبة اسلامت كده ام زور تشتيب صناعي بخين وام ريكي دلك خوش كين ام حتى ام درجه الفساد بگیرین دا او بسري غربي هاتي بسري منهد البلبي شندجي اسلامت كده ما قلت زور تشتكي غلطة ام رابين طبعا آستانگا داني در ريكا زواج ده وام رابين باري طبعا خلقي جران كين وام رابين تشتيب زحمت بخين حتى ابجي حيلها حتى افطلازها نشر مثلا جنبينين وكشاي من تويري طبعا بشتينجي افا انجامت خراب ديب طبعا هين زواج اسلامت كده زور طبعا مقوتة ريكا كزورة مظنة اولا پیغمبر امد صلى الله عليه وسلم بجيت تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة كثرة الأمم أوجي إيكش يعني نعمة خدينا وكنتم قليل المستضعفين فكثركم الله فبلا تكثير أوجي إيكش نعمة خدينا مجتمع وقت طبعا عدد يزور بيت بس أو مجتمع وكو يمنتج حتما جيم او مجتمع اسلامتي طبعا شيت كد مجتمعك منتجه ني مستهلكه او طبعا پروردا اسلامتي دتا مجتمع خو او مجتمع راقيه بيجي ارقى انواع او ارقى مجتمعات على كره الارض
مجتمع إسلامية بو چونك يعيشوا لغيره بو چونك أم مجتمع إسلامي يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة مجتمع إسلامي يحب لغيره ما يحب لنفسه إذن مجتمعك طبعا هي منتجة أكان بري خبدين الزواج إسلامتي ده ما قلت زور زور او انساني وكو صانهيت تخيتو وزور ريك خوشكت او انسانك مباركة وي بيروزة ووي انسانها دسبيك طبعا دسبيكر بزواجك بختول ويا شرعي ويا طبعا موافق واختيارنا ده پیغمبر عليه الصلاة والسلام روكي قلت يا رسول الله بيجين كلمة ماركة قلت دهرا مهروه بينا قلت من چنيا قلت هرا كهنگستير كاصني جي هبيت طبعا شو قلت هنگستير كاصني جينيا قلت قرآن تلبلا قلت بله في سورة فلاني قلت هرا مداتا ونشاب ده هذا قبل مصدر ترين زواج وبركة ترين زواج أوها أكي إنسان بكت بري خب أو إنساني وكو أو جنك وكو مهراخد كتا مثلا قرآن مهراخد كتا أبان تشتد مثلا إيك هاد تقولي طلحة جنكك خاص قلت والله تخوش مروبي بس تو إنسانك كافري بصرمان با مهرامن بلا إسلام تبيد بيجيتن چه زواج وي زواج خوشتر بركفتة نبو إذن زواج إسلامي طبعا أهداف يلاك دفرة هنا أهداف يلاك عظيم إيك شوان ما قلت زواج أهداف الزواج إعفافة يعني إنسان دي مجتمع يخو قرطال كد ناكبتا فضاحته وناكبتا منكراته وناكبتا خرابية چونكي ما قلت زنا ودرجة فاحشة أو ملت بتدمير بن وخذ تعالى بيشتن ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن خلفان تشتتني طب عمدنا باش زواج الإسلام كده هذا إعفاف او انسان بهتا پارستن و بهتا يعني صيانه كرن يا دوي خدي تعالى بيجيت هدف بسكنه نفسيه انسان دي هاده بيت وانسانك دي بتري سرخو بيت انسانك دي بتر طعم حياته تجهيت كذا وهدف السياجي ذرية صالحة أوجي مطلوبة شنك أوجي بيت امتداد بحياة إنساني إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث إيكشوان عيالة كر أنكش وقت إنسان كرك أنكشك خدي دته بشنك بخو پروردت كد بشتي مرناوي أو چند بيجا وعبادتي بكن اتوي دمي أبهمي ديجهي تبي إذن زواج إسلامت كده بتشتكي زوري مهمة وأم بيج نبي خلقي هنجيهم شيم صانعي بكن ومهرا كيم كن وريكب بني كبابت كشات زنجين بلا أو هبخو مصرفي لبكن دا درجه خرابية بهتا جرتن دا بينا مجتمعك باقج وبجين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.